اهلا اهلا، معاكم فرو منى من قناه المانيا اونلاين. وحشوني جدا من الفيديو اللي فات. النهارده هتكلم عن لو انا عندي مرض ما وعايزه اروح للدكتور، وايه السؤال اللي هو هيساله لي الدكتور، وازاي هعرف اتواصل معاه بالالماني بمنتهى البساطه ومنتهى الحرفيه. هنتكلم في الفيديو ده لو انا في زياره للطبيب، وايه الامراض اللي ممكن ابقى بشتكي منها. السؤال اللي هيسالهوني هيقول لي Was tut dir weh؟ Was tut dir weh؟ يعني ماذا يؤلمك؟ عندك ايه؟ بتشتكي من ايه؟ يبقى السؤال اللي هيسألهوني الدكتور اول ما يشوفني لو انا في زيارة عند دكتور هيقول لي Was tut dir weh؟ Was tut dir weh؟ طب ايه الامراض اللي ممكن تبقى عندي لو انا تعبان؟ Ich bin krank، انا تعبان. واتفقنا مثلا لو انا عندي فقدان شهيه فاقول للدكتور ايه؟ Ich habe keinen Appetit. Ich habe keinen Appetit. Ich habe keinen Appetit. زي اول صوره. تاني صوره لو انا عندي الم في ظهري هقولها ايه بالدويتش؟ Ich habe Rückenschmerzen. Ich habe Rückenschmerzen. Ich habe Rückenschmerzen. طب لو عندي برد زي الصوره الثالثه هقول ich bin erkältet. Ich bin erkältet. Ich bin erkältet. طب لو عندي صداع زي الصورة الرابعة ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. طب لو عندي ألم في سناني ich habe Zahnschmerzen. Ich habe Zahnschmerzen. آخر صورة لو عندي حمى أو حرارة هقولها ازاي بالدويتش؟ ich habe Fieber. Ich habe Fieber. Ich habe Fieber. وبكده عرفنا ايه السؤال اللي ممكن يقوله لي الدكتور لما اكون رايح له في زيارة. Was tut dir weh؟ وايه هي الامراض اللي ممكن اكون بشتكي منها عشان اقولها للدكتور. واخيرا هعرض معاكم فيديو، او مش فيديو يعني ديالوج او ديالوج ما بين الارست الطبيب والباتسينت والمريض. Zum Beispiel, مثلا على سبيل المثال انا في زياره للدكتور بيقول لي Guten Tag. Guten Tag, Frau Schmid. واحده اسمها شميد بيقول لها Was fehlt Ihnen؟ ممكن برضو يسالنا سؤال بيقول لك Was fehlt Ihnen؟ بتشتكي من ايه؟ او Was tut dir weh؟ برضو بتشتكي من ايه؟ فقالت له Guten Tag, Herr Doktor. Ich habe Halsschmerzen. انا عندي الم في رقبتي. Ich habe Halsschmerzen. Ich kann es kaum ertragen. Ich kann es kaum ertragen. أنا مش عارف أتحمله. Wie lange haben Sie schon diese Schmerzen? بيقول لها أنت عندك قد إيه الأعراض دي بقى لها قد إيه؟ Wie lange haben Sie schon diese Schmerzen? قالت له zwei oder drei Tage. يومين أو تلاتة. Ich kann mich nicht auf meine Arbeit konzentrieren. أنا مش عارفة أركز في عملي. Ich kann mich nicht auf meine Arbeit konzentrieren. لها Machen Sie bitte Ihren Mund auf, افتحي بقك, und sagen آه. وقولي آه. Ja, ich sehe, Ihr Hals ist sehr krank. أنت تعبانة جدا, رقبتك وجعاكي. Haben Sie Fieber? قال لها انت عندك حمى او حراره؟ قالت له ناين ich glaube nicht، انا ما اعتقدش ان انا عندي حراره. قال لها haben Sie vielleicht Schüttelfrost؟ قالت له ناين auch nicht. قال لها haben Sie Schnupfen؟ عندك برد؟ قالت له ja ich habe auch Schnupfen. قال لها gut dann verschreibe ich Ihnen einen Sirup sowie Tabletten die sie zweimal pro Tag einnehmen sollen. هكتب لك على إقراص ودواء شرب تاخديهم مرتين في اليوم. Ich verordne ihnen auch Bettruhe. هكتب لك على استراحة في السرير. Sie müssen zwei bis drei Tage im Bett bleiben. مفروض تقعدي في السرير من يومين لثلاثة. Was denken Sie, ist das die Grippe? بتفكر يا دكتور ان دي انفلونزا؟ لا nein, das ist aber eine ernsthafte Erkältung. ده برد شديد. Nach diesen Medikamenten soll es Ihnen aber schon besser gehen. لما تاخدي الأدوية دي هتبقي أحسن. قالت له vielen Dank,
هير دكتور أوف فيدرسين بيتا أوف فيدرسين und gute Besserung. شكرا يا دكتور، جزيل الشكر، إلى اللقاء. قال لها تفضلي، إلى اللقاء وأتمنى لك الشفاء العاجل. gute Besserung يعني الشفاء العاجل. das werde ich brauchen. أتمنى أكون أفدتكم. وزي ما أنتم عارفين قناتي لتعليم الألماني للمبتدئين أو اللي هم البيجينرز أو الأنفانجا، فأتمنى أكون أفدتكم بالفيديو ده. ما تنسونيش في اللايك لو عجبكم الفيديو، وسبسكرايب يكون من ذوقكم عشان يوصل لكم كل جديد في قناتي. وأشوفكم في فيديو جديد. تشيس.